जनाब हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला शाह साहब तशरीफ़ लाएंगे और आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह के मौजू पर बयान फरमाएंगे। हज़रत अल्लामा सैयद अब्दुल्ला शाह साहब मुतअल्लिम जामिया हनफिया रज़विया सईदिया मिसबाह। الحمد لله الذي جعل الاتحاد قوة وعزة للمسلمين وجعل التفرق ذلا وضعفا للمؤمنين، والصلاة والسلام على الرسول الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اتبعوا سواد الأعظم فإنه من شذ شذ في النار. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من خرج من الجماعة قيد شبر فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه حتى يراجعه. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. أيها الحاضرون الكرام، موضوعنا اليوم موضوع مهم جدا، وهو مشكلات أهل السنة في العصر الحاضر وحلولها. أيها الزملاء الأعزاء، إن أهل السنة والجماعة هم أهل الحق، وهم الطائفة المنصورة، وهم الذين يتبعون كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ويحبون الصحابة وأهل البيت جميعا. ولكن في هذا الزمان، زمان الفتن والمحن، يواجه أهل السنة مشكلات كثيرة من داخلهم ومن خارجهم. فما هي هذه المشكلات وما هو حلها؟ هذا ما سنتكلم عنه. أولا، التفرق والاختلاف فيما بينهم. إن من أعظم المشكلات أن أهل السنة تفرقوا إلى جماعات وأحزاب، وكل جماعة تقول أنا على الحق وغيري على الباطل. هذا التفرق أضعف قوتنا وجعل عدونا يضحك علينا. والله تعالى يقول: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. ثانيا، قلة العلم وانتشار الجهل. كثير من شباب أهل السنة لا يعرفون عقيدتهم معرفة صحيحة، ولا يحفظون القرآن، ولا يقرؤون الحديث، ولا يدرسون سيرة السلف، فإذا جاءت شبهة من أهل البدعة لا يستطيعون رد عليها. ثالثا، الغزو الفكري والإعلامي. إن أعداء أهل السنة يستخدمون الإعلام والإنترنت ووسائل التواصل الاجتماعي لنشر الشبهات والأكاذيب. يشبهون صورة أهل السنة ويقولون إنهم متشددون وإرهابيون، وشبابنا يقضي ساعات طويلة على الجوال فيتأثر بهذا الفكر الضال. رابعا، عدم وجود قيادة منصة مشتركة. ليس عندنا منصة واحدة تجمع كلمتنا. عقيدتنا واحدة ومذهبنا واحد، ولكن كل مسجد وكل مدرسة تعمل وحدها. لو كانت لنا منصة واحدة لكان صوتنا قويا جدا. خامسا، تعطل النظام الخانقاهي. إن نظام الخانقاهية كان في الماضي مركزا للتربية وتزكية النفوس. كان الناس يتعلمون فيه الأخلاق والإخلاص وحب الله. واليوم هذا النظام تعطل وضعف، ففقد شبابنا التربية الروحية الصحيحة. فكيف نحل هذه المشكلات؟ الحل موجود في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. الحل الأول، الرجوع إلى العلم الصحيح. يجب علينا أن نتعلم ديننا وأن نبني مدارس ونشجع الشباب على حفظ القرآن ودراسة الحديث والفقه. العلم هو النور الذي يزيل ظلام الجهل. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. الحل الثاني، تحقيق الوحدة والأخوة. يجب أن نترك الخلافات الجزئية وأن نجتمع على الأصول الكبرى: التوحيد والسنة وحب الصحابة. كما قال الله تعالى:
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. علينا أن نحب بعضنا بعضا وأن نحترم علماءنا. الحل الثالث استخدام الإعلام لنشر الحق. لماذا نترك الإنترنت لأهل الباطل؟ يجب على علماء أهل السنة وشبابهم أن يستخدموا اليوتيوب والفيسبوك وغيرها لنشر عقيدة أهل السنة بلغة سهلة وأسلوب حكيم، كما قال الله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. الحل الرابع إنشاء منصات ومؤسسات مشتركة. علينا أن نؤسس مظلة موحدة ومنصات إعلامية تجمع جهود المساجد والمدارس والمراكز الدينية ليكون صفنا واحدا وصوتنا مسموعا ومؤثرا في المحافل كافة. الحل الخامس إحياء نظام الخانقاهي. ينبغي إعادة إحياء مجالس الذكر والتربية الروحية النقية بعيدا عن الغلو والتفريط لتهذيب النفوس وتزكية القلوب وغرس الأخلاق المحمدية ومحبة الله ورسوله في قلوب الناشئة. وفي النهاية أقول لكم يا إخواني: لا تيأسوا ولا تحزنوا فإن الحق منصور، وإن مستقبل هذا الدين عظيم. أهل السنة قد يضعفون ولكنهم لا يفنون. علينا أن نعود إلى الله وأن نتعلم وأن نتحد وأن نعمل بإخلاص. إذا فعلنا ذلك فينصرنا الله كما قال: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. أسأل الله تعالى أن يجمع كلمة أهل السنة وأن يوحد صفوفهم وأن يجعلنا من خدام دينه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.